ايوه. اهلا اهلا. اهلا عادل. كيفك انجو؟ منيحة، انت؟ Long time no see. هيك. شو اخبارك؟ منيحة. شو ايمتى اخر مرة دخلك التقينا ببعض؟ من لما تركنا او تركتنا. من شي قد ايه يعني؟ شي 5 6 شهور صاروا؟ 5 اشهر و4 ايام. شو عم تضاري مع فادي خبروني؟ شو بدك عادل؟ لا والله ما بدي شي، بس انا يا ريت بترجعي لي بس. عم تمزح؟ ايه؟ عم تمزح؟ لا ليه بدي امزح؟ شو انه فكرك ترجعي لي؟ عادل خلص، شو بدك هلا عند هالصبح يعني؟ بعدني فايقه ورايقه، ما بدي هلا اقعد اسمع حديثك البايخ يعني. ليه حديثي بايخ؟ عم بقول لك ارجعي لي، شو فيها؟ شو ارجعي لي؟ ما بقى تعيدها هيدي كمان يعني، انه عم تفتح لي جروحاتي يعني، انه جاي تخيظني؟ عم بقول لك طب اعملي معروف ارجعي لي. شو بك عادل؟ شو ارجعي لي؟ شو هيك كلمة بتنقال بالتم هيك يعني؟ ارجعي لي، بقوم انا دغري برجع لك. ايه بس شو عم بقول لك ارجعي لي، ارجعي. كيف بدي ارجع لك عادل؟ انت كده هالقد بوس اجرك ارجعي لي. هالقد هينة هي. اعملي معروف. طب شو هيدا اعملي معروف يعني؟ بدك تراضيني، بدك شي شهرين ثلاثة تحكيني لا لا اقبل ارجع لك، ولا بدك عملت فيي العمايل، ولا ضليت على فترة انا من جوا مجروحة، البنات رايحة بنات جاية وتخبيصات وكل هيدي الفترة من كل عينك بعد كل اللي عملته فيي انا هلا ارجع لك وبسهولة، لانه حضرتك قلت لي هلا الصبح اليوم انه ارجعي لي. بس بقى بس. شو بك يا الصبح شو في عمل؟ شو بك ارجعي لي ارجعي لي عند الصبح؟ من هيك شو بتعرف هلا انا؟ بدك ارجعي لي بسيارتك، بدي اقطع بسيارتي اللي عم بقلبي، سكرت علي، ارجعي. يلا لشوف.